وبنيجي هيك وبنضمها زي هيك وبنعمل احلى سندويشة منقوشة في الحياة كلها. بداية المتعة في هذه المنقوشة اللذيذة هو الاشي اللي حطيناه مع الزعتر. اول اشي عجينة سهلة وبسيطة جدا. بدي 3 كاسات طحين، ملعقة كبيرة ملح، ملعقة كبيرة سكر، ملعقة صغيرة خميرة. بحركهم على الناشف. بدي نص كاسة زبادي ونص كاسة زيت زيتون، وبخلي كاسة مية جنبي 3/4 باردة وربعها مغلية، وبحرك. لازم تعطيني هذا القوام. شوفوا بمسك شوية بضغط عليها تعطيني هذا الشكل. شايفين كيف؟ ممكن بدل زيت الزيتون زيت نباتي عادي. وبالمية الدافية بنزل شوية، نصها تقريبا. لو عندي عجانة بسهل الموضوع. كمان مية. بدي احطها على العجانة وارجع لكم. ورجعنا لكم العجانة. هاي العجينة صارت جاهزة. بلمها بعضها زي هيك. شايفين مقطرها؟ هذه أزكى وأحلى وأروع عجينة للمناقيش. رشة طحين بضمها بعضها زي هيك وبسيبها ترتاح ساعة وبرجع لها. خلصت الساعة. ممتاز. لاحظتوا إشي هنا؟ بديش إياها تخمر الضعف. حطيت فيها شوية خميرة عشان ما تخمرش كتير، عشان ما تغلبناش في الخبز. بدي آخذ منها قطع. سهل الموضوع. ها ممتاز. الحجم اللي بدكم إياه. هلقيت نيجي للزعتر اللي هو أهم إشي في الليلة هذه. بدي تقريبا كوب زعتر على تقريبا نص كوب زيت. مش نص كوب، كوب. هذا القوام اللي بدي اياه. شايفين كيف؟ بالضبط زي هيك. هلقيتها المكون السحري اللي بدنا نضيفه على الزعتر، اللي اصلا موجود في الزعتر بس بنسبة قليلة، طبعا السماق. وفي اشي سحري في الدنيا زي السماق؟ على كوب الزعتر بدي ملعقة كبيرة سماق. هذا بيعطيني حموضة مع حداقة مع طعم عميق هيك جوا الزعتر. يا إلهي. هلقيت الفرن مولع على أعلى حرارة عندكم. لازم يكون في حرارة عالية من تحت. وهلقيت بكل بساطة بدنا نجيب شوبك العجين ونعجن. وآخر حركة على الأطراف. بعملها زي هيك على الأطراف. قبل الزعتر بجيب شوكة عشان ما تنفخ معايا، وباجي للزعتر وبنقول له روح الله معك. ما بديش اكتر زيت عشان ما ينحرق وينقط في الفرن. وبناخدها على الفرن بنقول لها الله معك. شايفين نفخت شوي من الاطراف؟ مش مشكله، الاطراف تنفخ بس من النص لا. السر الثاني في طعم المنقوشه غير موضوع السماق، انه لازم الخبز يكون لونه بني من الاطراف، لازم يقرمش. القرمشه هاي، وحتى لو انحرق، القرمشه او الحرقه هاي هي الطعم الزاكي في المنقوشه. جاهزين؟ بدنا ناكل مناقيش. سلام. شوفوا لي هذه الالوان الصح. خليها تبرد قبل ما نعمل الثانيه ونقولها الله معك. هجيت بدي اعمل واحده على الطريقه البيتزا الايطاليه. طلع اللون ورا كيف؟ هذا اللون اللي بدنا اياه. طراوة العجين اللي بتدوب في ثواني. هاي الثانية. باي. زيادة شوي عشانها كبيرة. يا حبيبي. وباجي للبندورة وبنعملها زي هيك، اي الشكل اللي يمشي الحال. جاي بالي احط شطة حمر عليها. يا باي. هجيت بجيب فلفل من الزاكي، الشطة اللي بتحرق. نزل نقط خفيفة هيك وهيك وهيك وهيك. هادي راح تكسر الدنيا. يا باي علينا. الريحة اوريدي يعني فخمة. قولها الله معك روحي. باي. اجيب المندورة والخيار. خيار متوسط الى كبير الحجم. يعني بتفكروا هذا صغير؟ افرج يعتبر طبيعي، تزعلوش يا شباب. طلعوا علي. بنجيب الجبنة العكاوي او الجبنة البيضة البلدية بتنفع كمان، وبناخذ منها مربعات صغيرة. قبل ما تنحرق بالفرن بدنا نطلعها. كيف بس؟ خليها على جنب تبرد. 3 4 بندورة مع الجبنة بزيادة زيت. والسماق مش بعيد، هيو جنبنا. برش رشة سماق كمان. وبدنا فلفل كمان، يعني اللي بيحب يحط فلفل. وبنيجي هيك وبنضمها زي هيك وبنعمل احلى سندويشة منقوشة في الحياة كلها. اللقمة الاولانية فيش فيها جبنة، بنحط فيها جبنة عادي وبنقول بسم الله. امم اها اها اها. يعني اللقمة لما يكون شكلها زي هيك، انتم متخيلين الطعم معي؟
يا سلام. الله. هل قلت نرجع على موضوعنا الاساسي. يا الهي على الريحه. يا شوف اللون من تحت كيف. هذا الصح. يا لطيف بسم الله. انا اخترعت اشي جديد. يا الله ما توقعتش. هذا اعظم اشي في حياتي لحتى الان عملته. انا غير متوقع. السماق انطلقوا اعملوا، انطلقوا بسرعه وانتم مطمنين ومتاكدين 100%.